من المحال هذا. شوف، كي تكون مغمض، تكون ما نعرف. هذا لقيت له تفسير واحد فقط انا بن شيخ. هذا التغيير حسب رايي المتواضع كمتابع وكصحفي لقيت له تفسير واحد فقط، الا وهو ان الناخب الوطني جمال بلماضي يكون فهم. قد اتفق مع رياض محرز قبل بداية المباراه. لا، قلت لك هذا تفسيري. تفسير ربما يكون قد اتفق معه للبقاء في كرسي الاحتياط ثم الدخول مباشرة في الشوط الثاني. ربما، قلت ربما، لانه لا يوجد اي تفسير للدفع بمحرز على الجهة اليمنى وادم وناس كان افضل لاعب في الشوط الاول. عندي سؤال لك بن شيخ، الجميع تحدث امس انه الناخب الوطني. نقول كلمه. تفضل تفضل. نقول كلمه. انت يا milieu terrain اللي تقولوا récupérateur، sentinelle، تسميوها كيما حبيتو. شحال وحنا نقولوا كاين ما عندوش مستوى، ما عندوش مستوى يسقيولوا الفريق الوطني، ما عندهمش. كاين اللي ما لازمش يسقيولوا الفريق الوطني titulaire. سينما البارح ومقبل سينما ومقبل سينما. تتحدث عن وسط الميدان بن شيخ. bien sûr، على quelques joueurs، ما نجبدش اسماء. دوكا اسال يا سي محمد. صحيح بن شيخ انه امس يعني الجميع تحدث عن الناخب الوطني وعن اخطائه سواء في التشكيل او في التغيير او هذه، يعني الداني والقاسي يعرفها ولا ينكرها الا جاحد، حتى انه الناخب الوطني بينه وبين نفسه يعرف بانه ارتكب اخطاء فادحة في كاس امم افريقيا. لكن يا بن شيخ، حتى لو بقى جمال بلماضي في الفندق، نفرضوا جمال بلماضي امس ما جاش مع التشكيلة وبقى في الفندق، ما جاش مع المنتخب الوطني الى الملعب، انت عندك لقاء امام موريتانيا، بين قوسين مع احترامنا لهذا المنتخب، منتخب بعيد جدا عن المنتخب الوطني الجزائري. ثم اللاعبين خصتكم نقطة واحدة فقط امام موريتانيا، ما قدرتوش تجيبوا هذه النقطة أمام موريتانيا وتفرحوا الشعب الجزائري. خلينا من المدرب ومن أخطاء المدرب، قلت لك يبقى في الفندق ما يجيش حتى الملعب. لاعبين بن شيخ ما يتحملوش مسؤولية؟ يتحملوا مسؤولية، mais بصح ماهيش ليهم كاع. انت عن بالك هاد les joueurs هادو يدخلوا كيما تقول ما كاش المدرب. ما تقدرش تجيب نقطة مع موريتانيا بن شيخ؟ ما تنجمش. علاش؟ ما تنجمش خاطرش موريتانيا او قال لك موريتانيا كانت الناس تحضر. لكنها خسرت كاع اللقاءات في كاس افريقيا بن شيخ. دوك خلينا نجاوب. تفضل تفضل. خلينا نجاوب. انا خسرت، على بالي ما ربحت حتى ماتش في l'Afrique. بارك الله فيك. نعرفوا، بصح انت كاع خسرت وخسرت بالكف، وانت صارف 100 مليار، ما عارف combien milliards، وموريتانيا صارفها زوج دورو. فهمت كيف؟ نعم. ما ندخلوش في هذا الباب هذا. راني نقول لك بلي اللاعبين هذا الفريق هذا، وانت كيفاش تحب اللاعبين يحبوا ينجموا يديروا la différence؟ ils ne sont pas prêts tactiquement، mentalement sont pas prêts et tactiquement sont pas prêts. واش كنا نديروا في الطوغو بن شيخ؟ ولا تقولي لي واش كنت ندير، سقسي روح انت، حتى انت journaliste، انا ماشي journaliste. انت غير انت، انتم الصحفيين اللي تبعتوا وتجيبوا الاخر. نقول لك علاش، انت نقول لك علاش ما تنجمش l'équipe ضل تتغير. لحقنا وين بلايلي ما كانش كاع في la composante. est-ce que كان بلايلي؟ ما كانش. ما كانش كاع هكاك يا اخي هكذا. ومن بعد ولا في المولود كان يلعب مليح les matchs وكذا و les réseaux وكذا. Au bout de 20 jours à peu près، ولا مانيش عارف نغلط، مانيش خاف نغلط، non seulement بلايلي تقول لك يدخل titulaire. داير واش عليه moi حرك شويه، فهمني. اسمح لي، المسؤولية كيفاش تحملها؟ اسمح لي. 50 50 بين المدرب واللاعبين، 60 40، كيف لا. تحملها؟ لا، اللاعبين ما نحمل.